أول حاجة عايزة أقولها لكم إن أي فكرة بانزّلها لكم باكون جرّبتها الأول، ولمّا بالاقيها كويسة ومفيدة ونفعت معايا أنا، فبانزّلها لكم على طول، يعني الأول الفكرة بتكون مجرّبة، الفكرة دي رائعة عملتها من طرحة وحوّلت الطرحة لبلوزة أو تونيك بجد تحفة ونفعني جدًا. والخطوات بسيطة أوي، أوي، ولا هتحتاجي مكنة خياطة ولا تفصيل ولا باترون ولا الكلام ده، أنا كده طبّقت الطرحة 4 وهاجي عند الزاوية المقفولة هافتح فتحة صغيرة أوي أهي، هاشيل حتّة صغيرة خالص دي الفتحة بتاعة الرقبة اللي هندخّل منها راسنا، هنعكس كده بُصّوا دي الفتحة، افتحي فتحة صغيرة الأول علشان لو طلعت صغيرة تقدري توسّعيها، إنما لو واسعة مش هتقدري أبدًا تصغّريها، أنا عكستها علشان عايزة أوسّع الناحية اللي قدّام اللي هي بتبقى عند الرقبة من قدّام، يعني ده الأمام، لمّا نيجي نعدلها تاني كده هتفهمي. يعني خليكِ معايا كده أهو، دي الجزء اللي أنا وسّعته، يعني من ورا هتكون مقصوصة عادي لكن هنيجي نوسّع من قدّام الحردة شوية. الجنبين بقى سِبت مسافة كده أطلّع منها إيدي اللي هي الكُم، وهابتدي من بعدها هاقفل طبعًا الفتحة بتاعة الكُم دي أنتِ اللي هتحدديها عايزاها واسعة قد إيه، أنا سِبت حوالي شبر ونُص، وهابتدي أقفل جزء في النُص، وهاسيب برضه جزء مفتوح من الجناب في الطرحة من تحت علشان عايزة البلوزة تبقى مفتوحة من الجنبين من تحت. لمّا أفرد البلوزة برضه هتفهمي، الخطوات بسيطة أوي، أصلًا لو شُفتِ النتيجة النهائية هتفهمي القصّة بسرعة جدًا. ومش هانسى أقول لكم إن الفتحة بتاعة الرقبة اللي إحنا فتحناها هنوديها تتسرفل أو وديها تتخيط تتقفل كده عند أي خياطة لو أنتِ مش حابة تقفليها أو مش عارفة تقفليها، وبس كده آدي الفتحة بتاعة الكُم، وآدي الفتحة اللي من تحت اللي أنا سِبتها، دي الخطوة اللي عملتها في الجنبين الاتنين أهو، بصوا الجنبين، بس كده يا جماعة البلوزة خلصت شكلها رائع في اللبس، تعالوا بقى نشوفها كده في اللبس عاملة ايه. أنا حبيت جدًا ألبسها على شميز واستخدمت طبعًا أو لبست شميز أبيض لأن هو كان أنسب لون ليها، حلوة أوي، بصوا الشكل جميل يعني ولا واسعة ولا ضيقة، مناسبة جدًا للمحجبات، طولها مناسب أوي، لأن طول الطرحة لما بنقسمه نصين بتيجي لنا كده فوق الركبة بحاجة بسيطة، شكلها بجد حلو أوي، فكرة موفرة أوي، أوي يا جماعة، استحالة هيبقى في بلوزة بتمن طرحة، فأنتِ لو هتجيبي طرحة أصلًا جديدة علشان تعملي بلوزة، فده هيبقى توفير جدًا وتجديد وحاجة سريعة جدًا، تخيلي بتعملي بلوزة في ربع ساعة، جربوها ومستنية رأيكم، باي باي.